السلام عليكم. وبدون سلام ننتقل إلى خبر عاجل تم بثه في الولاية المنفصلة الأمريكية بتوقيت غرينتش السعودي الواقع في شمال آسيا الغربية، وهذا ما أحدث ضجة كبيرة في جميع دول العالم وخاصة في دولة شكوبستان العظيمة بسبب الشيرة الوهرانية التي كسرت قاعدة لا تتزوج اجمع المال وسافر، فهي تزوجت وسافرت وزادت جمعت المال، وبهذا الإجرام الخطير راهي ضمن قائمة أخطر المجرمين في العالم، وراهي في la recherche من قبل 40 مليون جزائري ومن قبل ال FBI. وكما تلاحظون ها هنا في امريكا داروا كل الاحتياطات باش يقبضوا على هذه المسطاشة الخطيرة، والكل واحد شافها ولا عنده اخبار يتصل بهذا الرقم وشكرا. والان ننتقل الى معشر الاكرامات. لكل وحده اسمها اكرام رانا نقول لك باللي رانا تحلبنا لك وما تقدروش تزيدوا تحشوها لنا مره ثانيه. ونداء الى كل الشباب الجزائري، اذا كنت متزوج من وحده اسمها اكرام ولا خاطبها ولا ماشي معاها، يا وغير روح سقدها بطريحه وبعتها لدار بوها قبل ما تحشيها لك وتندم ندم عظيم يبقى لك حياتك كامله. واذا كنت راح تقول لي باللي ماش كل وحده اسمها اكرام راهي خاينه، راح نخليكم مع هذا الشاب المسكين الجزائري اللي قال نفس الشيء وتحشات له. آه يا إكرام، والله ما نسامحك، والله ما نسامحك. درت فيك confiance، ديتي لي قشي، ديتي لي حوايجي، دراهمي، داري، خليتيني نطايش في برا. والله ما نسامحك. انا قلت اكرام وحده خاينه ماشي مية، بصح ظهرتو كامل ما تصلحوش. والله اكرامات كامل ما يصلحوش. تولهوا. نصيحه لخوتي، ما توليوش كيفي. راني نطلب، داولي داري، حوايجي، دراهمي، قطعت قشي، وليت مهبول. والله ما نسامحكم كامل يا اكرامات، والله ما تدخلوا الجنه. حرام عليكم هذا الشيء اللي راكم ديروا فيه، والله حرام. شوفوا واش راني لابس، ما عنديش حتى القش واش نلبس. ديتي لي دراهمي، حوايجي، داري. والله ما نسامحك يا اكرام، والله كما تدين تدان، والله العظيم. وكما رأيتم كل وحدة اسمها إكرام هي خاينة. وبهذا نكون أنهينا الأخبار الجوية لهذا اليوم. موعدنا الأسبوع القادم، والسلام عليكم.